السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم جبت لكم game ب هكر. ما كنت اتوقع اكو لاعب وياي نزل، بس عن صدفة عن طريق الطيارة. لاعب كويتي، شوفوا شلون يقتل، قرمع العالم تقرمع والله. شوف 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 شوف، قالوا هذا الموسم بداية الغاء الغش والقضاء عليه. شوف الواعي مساكين خطية ما يدرون منين راح يجيهم. شوف اقتل بعد اخوك. انا اثناء ال game صورت وسجلت يعني الصوت، بس الصوت ما طلع، فهسه عدت التسجيل وركبت عليه الصوت. اليوم 14/6/2019، اليوم جمعة. شو نكتب العالم؟ انا اول ما انضربت قال انا جايك اخذ ثارك، قلت له والنعم منك. صدق شو اشوفه صاعد فوق السطح وكتل العالم، وحتى قام يضرب من برا البيت. يعني هذا اللاعب داخل البيت يكتله، ما يحتاج يشوفه او يقنص عليه، مباشرة يضربه من وراء الحائط. خليكم تباعوني المقطع. شوف شلون راح يصعد السيارة، يرفعها، يسوي شغلات عجيبة غريبة. وسألتك تستمتع باللعبة؟ قال والله أنا راضي بها، ما دام راضي بها مو مشكلة. رايح لهم يركض، راح اخوي عامر روح. ببجي موبايل على فكرة، مو تكونون حاسبة، ببجي موبايل. شوفوا هاي اللقطة راح يسويها. اللاعب خطيه مكمبر، ينتظر واحد يجي عليه يضرب حتى يضربه. شوفوا منين راح يطلع لهم. اقمز ياه. شوف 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 شوف. شافهم بالبيت. طلعوا خلف الجدار يضربهم. خبلهم للعالم، خبلهم. منين قاعد يجيهم الطلق هذا؟ شلون؟ قتله بالمكان ما ثناه. تعرفون العراقية ايش قد تتطفر بالخصوص بال scope، هي بدون scope ما سيطر عليها انه scope. من هاي المسافة وشاف السيارة راح يروح لها ركض. ويقولون بعد ماكو هكر، مثل ما تشوفون هكر متواجد بكل وقت وبكل game، وما يفوتنا جيمين ثلاثة إذا ما تشوف لنا لاعب هكر. السيارة عن بعد 1000 متر يشوفها، بس صفن لها شوي، اخذ خيره وراح. بكل سهولة ياخذ ال game. لو اقوى لاعب تخليه قدامه ما يتمكن، يندلك وينك وش قاعد تسوي. رغم اني نازل وياه عن طريق الطيارة عن صدفة. هاي اللواعيب الهكر ما احترمهم واتجنب العب وياهم، ما تحس بمتعة اللعبة. هو يقول له العب على الخفيف، يعني ما ابين حتى ما تجي تبليغات. وماخذ الورقة الرابحة هو، وراح ياخذ كل شيء، ياخذ ما يخلي شيء وراه. شوف شوف اكو واحد خطيه مكمبور، هاي ذكرني بمن بالله، بصلاح، ما يدري بالفيلم وين ما وين. شوف ماكو لاعب، اكو لاعب قدامه ماكو. الله وياك حبود. قاعد ياخذ خيره هسه حاليا. هاي شجرة قدامك انت الا واحد. والخيرة الثانية وقع للثاني، انتهى ال game. كفو كفو كفو.